السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا بدي اعملكم فيديو، بدنا نشوف، شفتوا هيك فيديوهات تانيين، بس هذا فيديو غير. بدنا نستكشف الأماكن هدول. أنا مستكشف يعني حوالين، so بدنا هلا هاي ننط على الهاي Tilted Towers. بدنا نشوف أول مرة بدنا، يمكن سادس مرة بدنا نربح. هلا تكون سادس مرة، ودي أربح، بس بدي أربح معاكم أنا وعم بعمل فيديو. هي بس مرة اللي عملت معاكم فيديو ربحت. راح ياخذني full damage تقريبا، full damage هاخذ. جبته. حبيبي انا ما عندكو خدام. كيف قتلته؟ حتى ما حتى عرفت انه كان. تعال طلع شو رح اعمل. لا شو هاد؟ ليه هلا دوستين؟ يلعن ابوه. لازم استخدمه عشان اذا هيك كنت راح اموت، راح علي ال glitch. تعال نروح على Loot Lake. شفت واحد، شفت واحد. وينه؟ نعم أعمله. واحد ممنوع. صرصة واحد بموت. لا الحمد لله شيء. يعني فيها موت من أي ثانية. هذا بس كان. كان في احسن glitch كنت بقدر اهرب فيه بالثانية، بس يلا عادي. Y bájalo otra vez. Que estoy con el crew y no. Dos o tres, bailamos en la CRG. Let's go, a CRG. Ja, DG. Ella se. اثنين big shield. بدي ejection. يا رب الحمد لله عندي اثنين shotgun، بس منيح عندي ثلاث. عندي أربعة، قتل أربع أشخاص. المشكلة إني أنا ما منيح كتير بالعمر، فكرة على حالي دول إني أحسن مني، بس إني أعمل so يا ماشي. أوه احكي خلص الفيديو، حطوا like واشتركوا بالقناة ويلا سلام.